بالنسبة للسؤال الأول، l'atmosphère c'est un enveloppe gazeuse qui entoure notre planète. السؤال الثاني، la couche où nous vivons s'appelle هي ديك الكوش الأول اللي سميتها troposphère. السؤال الثالث، la couche d'ozone où se trouve كاينة في الطبقة الثانية اللي هي stratosphère. le vent souffle de la zone، كيف ما كنعرفو الريح كيمشي la zone de haute pression la zone de basse pression. لي ساتيليت كاينين في اخر طبقة اللي هي ليكزوسفير. بالنسبة دون لا ناتور ليغ شو، كيف ما كتعرفوا ليغ شو الي بلو ليجير خفيف تيطلع لنا الفوق. سيليف ملي تيطلع ليغ فخوا il le remplace. سوبوندون اي لو برودوي هو اللي كيعطينا هداك التولد ديال الرياح. بالنسبة للسؤال الثاني اللي هو كي سي ام، قالك لاتموسفير واش هو الهواء أو شي حاجة من غير الهواء، ولا لو فيد يعني شي حاجة فراغ، ولا ليغ مع دي بارتيكول سوليد يعني صلبة وسائلة. يعني لاكوش ديال لاتموسفير لاتموسفير ماشي هي ماشي شي حاجة اللي فراغ ولا فيها دي بارتيكول اللي هما صلبة. يعني السؤال الصحيح يكون هو ليغ غيان كو ليغ. بالنسبة للسؤال الثاني ديال لاكوش دوزون، كيف ما كتعرفوا لاكوش دوزون يكتم اي حاجة اللي مزيانة للحياة كتخليها دوز، الحاجة اللي خطيرة كتمصها. عندنا il absorbe les rayons solaires les plus dangereux. الجواب صحيح. laisse passer les rayons nécessaires à la vie، حتى هي صحيحة. absorbe tous les rayons solaires لا. laisse passer tous les rayons solaires لا، يعني كتخلي هاديك لي غيون لي نيسيسير لا في تخليهم يدوزو، واللي دونجورو ما تتخليهمش يدوزو. بالنسبة للسؤال الثالث قالك شوف هاد التصويرات هادو. السؤال الأول 3 1، دون كال ديسان ليغ ني با اون موفمون. يعني في لو ديسان هي ليغ ماشي في حركة. علاش؟ حيت عندنا واحد لا ستابيليتي ديال لو فو. في السؤال الثاني قالك دون كال ديسان ليغ اي اون موفمون في لو ديسان. ليغ اي اون موفمون في لا فوتو الثانية والثالثة. و كومون لو غوماركتي كيفاش عرفناها بداك لو شونجمون ديال لو فو اي لي فو ديال لي زارب لي تيطيرو ومن لا بارابلوي. اخر سؤال اللي قالك كومون ابيل ليغ اون موفمون اللي الهواء اللي في الحركة شنو كنسميوه لو فون. حيت كيما شفنا في الدرس بلي هداك لو موفمون ديال ليغ هو اللي كيعطينا الريح. بالنسبة للسؤال الرابع قالك عندنا ان كليماتيزور ان رادياتور. كليماتيزور اليغ فخوا سير ا رفخوادير يعني كيبردنا. قالك علاش اون لانستال جينيرالمون ا سي دون اون بيس. قالك علاش كنديرو هاد الكليماتيزور الفوق. حنا كيف ما كنعرفو الكليماتيزور تيعطينا واحد ليغ اللي فخوا يعني ليغ بارد، وحنا كنعرفو بلي ليغ بارد يعني تقيل. مادام هو تقيل يهبط لينا لتحت، ومادام يهبط لنا لتحت يهبط لنا واحد الهواء بارد اللي غادي يبردنا. حيت الكليماتيزور كنديرو باش نتبردو اوتوماتيكمون ملي يهبط داك الهواء بارد غادي نتبردو. داكشي اللي بغينا حنايا. هذاك هو الدور ديال هادشي علاش هما كيديرو الفوق باش يهبط لنا الهواء بارد، والهواء بارد تقيل تيهبط لتحت. على العكس ديال لو رادياتور اللي كيعطينا اللي واحد الهواء سخون، ومادام الهواء سخون خفيف يعني غيطلع لينا الفوق. داكشي علاش كنديروه لتحت باش ان داك الهواء لا يخرجوا لينا مادام هو سخون وخفيف غادي يطلع لنا الفوق، ومن ما يطلع الفوق غادي يدور في البلاصه اللي فيها، وغادي يولي عندنا واحد المكان اللي هو ساخن، وديك الساعه تكون خدينا الحراره اللي خصنا. باش نلخصو هادشي اللي قلنا المهم في السؤال 4 1 نجاوبوهم. حيت باسكو لو كليماتيزور نو دون ان اير فخوا كي لوغد. وفي السؤال 4 2 نديرو باسكو نو دون ان اير شو كي ليجير. بالنسبة لخامس سؤال عندنا واحد لاكارت ميتيو نديرو لها واحد الدراسة. 5 1 قالك نوتي سيغ لو شيما لي زون دو بريسيون دي اي ا. حنا كنعرفو بلا لا زون دو بريسيون دي كتكون فيها لا بريسيون هابطة وكتبقى غادا كطلع بشوية بشوية، ولا زون دو بريسيون ا كيكون العكس. كيكون عندنا في لو سونتر ديال لا زون يعني المركز ديالها تكون عندنا لا بريسيون طالعة بزاف واش تبقى غادا واش تنقص. بالنسبة للشكل عندنا هنايا
باش نلاحظوا بلي هاد الشكل على اليمين ديالنا فيه البريسيون طالعة وتتغادا وتتنقص من 1035 1030 1025 1020 وبالعكس الاخرى 980 تتبقى غادا باش تطلع. يعني لا زون ا هي اللي على اليمين ولا زون دي هي اللي على اليسار. بالنسبة لهادشي هنا قالك quelle est la différence de pression entre deux courbes consécutives. يعني شنو الفرق، شحال الفرق ما بين جوج ديال لي بريسيون من لا كورب اللي هما على التوالي. حنا كنلاحظوا بلي كل كورب ما بين كل كورب كاين واحد لا ديفيرونس ديال 5 من 980 985 زدنا بخمسة، هاد المرة زدنا بخمسة 990. شوف لا كورب الاخرى كانت عندنا باش عند 1030 نقصنا بخمسة ولات 1025، يعني الفرق هو 5. بالنسبة للسؤال 5.3 كيفاش كتغير لينا لا بريسيون في لونتي سيكلون وفي لوكا ديال السيكلون. لونتي سيكلون هي اللي تنقولو ليها ملي هي ديك لا زون ا، و السيكلون هي لا زون دي. يعني لونتي سيكلون قلنا في الدي كتكون عندنا لا بريسيون اللي هي قليلة واش تبقى غادا وتطلع، وفي لا زون ا عندنا البريسيون اللي تتكون في الاول طالعة وكتبقى تهبط لينا. يعني في لونتي سيكلون بريسيون عندنا تتهبط تتقاطع وتتهبط، وفي السيكلون تتقاطع وتطلع. يعني A il se diminue و B il augmente. اخر سؤال قالك indiquer le sens ديال لو فون. حنا كنعرفو الريح كيمشي من منطقة ذات الضغط المرتفع للمنطقة ذات الضغط المنخفض. اذا المنطقة ذات الضغط المنخفض هي اللي عندنا على اليسار، المنطقة ذات الضغط المرتفع هي اللي عندنا على اليمين، يعني يمشي لنا من اليمين لليسار.